في احيانا ممكن نفهم مشاعر الشخص اللي قدامنا من خلال اشارات كده بسيطه ممكن يعملها، ولكن احنا مركزين هنقدر نفهمها على طول. اول حاجه نبره الصوت، مش الكلام نفسه، لا النبره اللي بيتكلم بيها الشخص اللي قدامك معاكي. هل نبره صوته هاديه؟ هل نبره صوته متردده؟ هل نبره صوته متوتره؟ طب نبرته حاده ولا هاديه؟ طب صوته عالي ولا صوته هادي؟ الحاجات دي بتفرق جدا انك تعرفك الشخص ده حاسس ايه بايه ناحيتك. لازم نلاحظ طبعا لغه العيون، لازم نشوف نظره عينيه، الشخص ده مرتاح وهو بيكلمك، نظره عينه ثابته كده ولا متقلبه بسرعه، ولا ضاغط عليكي وبيحاول يسيطر عليكي بانه مثبت عينه في عينك مش عايز يبعدها عنك. طبعا ده مش عشان تصدري حكم، بس عشان تقدري تفهمي الشخص ده نيته ايه من غير ما يتكلم. تالت حاجه وضعيه الجسم، طريقه اللي قدامك بيتكلم بيها معاكي. يعني هل هو ضامن جسمه؟ هل هو جسمه مفتوح وعنده ثقه؟ هل هو منشغل باي حاجه قدامه ولا هو على طبيعته معاكي؟ رابع حاجه، في اشارات كده بسيطه بتحصل في وسط الكلام، زي ردود الافعال الغير متوقعه. يعني ايه؟ يعني وانت بتكلمي حد فجاه يسكت، يسرح، او فجاه مش بيرد، او بيبتسم ابتسامه مش في وقتها، بيتجاهل سؤال انت قلتيه، بيتجاهل عن عمد سؤال انت قلتيه. وده ممكن مثلا يحصل مره بس، لو اتكرر اكتر من مره ان كل ما بتسالي سؤال بيتجاهله، يبقى هو هنا في حاجات معينه مش عايزك انك انت تدخلي فيها. خامس حاجه مهمه جدا، انك انت في بعض احيان بتحس بعدم الراحه رغم ان مفيش حاجه حصلت، لكن انت حاسس بعدم الراحه وتقول كده انا فلان ده من اول ما شفته وانا مش مستريح. على فكرة صدق نفسك، صدق نفسك وصدقي نفسك كويس جدا، لان في بعض حاجات جسمك بيلقطها قبل عقلك. خلاصة الكلام، انت مش محتاجة تقعدي تحللي الناس، مش محتاجين اننا نقعد نشك في تصرفاتهم، لكن في حاجات بسيطة كده بتظهر من خلال لغة جسدهم ولغة عيونهم واشارات بسيطة ومشاعر من خلال مشاعرنا بتقدر تعرفنا حقيقة الناس اللي قدامنا. احنا ممكن من الاول كده نلقط الشخص ده على طول.